ديالو، يستنطقهم ابتدائيا، يستنطق المشتبه بهم ابتدائيا، ومن بعد غياخذ القرار ديالو. القرار ديالو يا اما الايداع بالسجن المحلي عين السبع او اخلاء السبيل واتخاذ احد التدابير الوقائيه. كاين ملتمس ديال الايداع. بالنسبة بالنسبة للرئيس 20 عنده ملتمس الايداع كلشي. اذا 20 واحد استاذ ملتمس ايداعهم بالسجن المحلي، السيد الوكيل العام التمس الايداع ديالهم 20 من اصل 25، 4 تعميق البحث، وواحد ما يراه السيد قاضي التحقيق مناسبا. بالنسبة للتهم بعد قليل. بعد قليل. شكرا. والقرار غيتاخذوا السيد قاضي التحقيق قليل وشوية بعد لحظات وبعد ساعات، راه كاين 25 مشتبه به. 20 واحد والاسماء ديالهم غنبقاو نجبدوهم، راه السيد ما يمكنش دابا تياخذ قاضي التحقيق قرار. 20 واحد من بينهم شخصيات عموميه، من بينهم شخصيات عموميه، اغلبهم شخصيات عموميه، نصيري رئيس جهة الشرق وهلم جرا. استاذ ما معاهمش الفنانة لطيفة؟ لا ما كاينش، ما كايناش معاهم في. لا كاين شي موثقة اللي حتى هي عندها موثقة عندها تعميق البحث. الخميس 21 دجنبر 2023 السيد الوكيل العام الملك محكمة استئناف الدار البيضاء 25 مشتبه به وجهت لهم تهم مختلفة، تم استنطاقهم من طرف السيد.